Assalamu alaikum warahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. How are you? Take on. Yes, Ah, okay. You are outside? yes, Oh, correct. yes. Maybe, yeah, in car, yeah. Yeah, Okay, carry on and camera on. Okay. okay. Well, my camera doesn't work because I'm outside. That's why. My camera. Okay, no problem. Okay, no problem. If you in car, no problem. You can do. But okay, if أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hmm. بسم الله الرحمن الرحيم. Hmm. Okay. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Hmm. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم. قل لو شاء الله ما تلمته عليكم ولا أدراكم به. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله فقد لبثت فيكم عمرا من قبله. فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. إنه لا يفلح المجرمون. إنه لا يفلح المجرمون. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. وما كان
الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون ويقولون لولا أنزل عليه آية ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا فقل إنما الغيب لله فانتظروا فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا Now, ضراء mother is complete. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون والذي يسيركم في البر والبحر هو الذي يسيركم في البر والبحر يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك Your voice is very slow. Hello? Again. حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا إنهم أحيط
أحيط بهم Again, more be careful. You did mistake. Okay, again. جاءت هذه جاءت هذه جاءت ريح جاءت هذه عاصف وجاءهم الموج وجاءهم الموج وجاءهم الموج Mad complete, more long. وجاءهم الموج وجاءهم الموج وجاءهم Abdullah, الموج more long. وجاءهم الموج Good. Again. وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين دعوا الله مخلصين وظنوا أنهم دعوا الله وظنوا I am repeating from وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا Okay. ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض Again here. نبات الأرض مما From 1 second. Again repeat. إنما مثل الحياة الدنيا. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس. Don't run, Abdullah. Don't run. Slow. Be more slow. So complete every sound, every pronunciation. Mostly you are missing mud sounds everywhere. These mud is wajib mud. Again, Okay. be careful. Don't run.
Okay. إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن كماء إن أنزلناه. إن Okay. إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن Kama. أنزلناه Here is mud. Are you not? Can you not see? إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام Very nice. حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها حتى إذا أخذت الأرض زخرفها حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس Well done, mashallah. كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة. Okay. We haven't got jumping, so I can't even try and jump. Yeah, I don't know if you got someone you can call. Okay, I called my husband. If he's coming in. It might be something really simple, but Yeah, or simple or anything. has it ever happened before? So like that, it's a keyboard. Again, 1 second. there's power coming through because the thing's starting up. I'm sorry, mate. Yeah, I don't know. Thank you. Yeah, cool. Oh, I hope it gets sorted, mate. Yeah. No. والذين كسبوا السيئات ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة. More be careful again.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة Okay. ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم غطاء ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أولئك أصحاب النار مدمور long أولئك أصحاب مدمور long أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون